الله، بيلانتيات هاد الدراري، الجزائر، الامارات. التي ستحسم أمر من سيواجه المغرب هناك في استاد خليفة وليد ياسين. أمام الشعار، أمام الشعار، شعار. كيبقاو يجيو بحال هكا، بحال صافي سكتناها، تسجلها. هناك ياسين أخر، ياسين، ياسين بنزية، بنزية. ها. لا لا، ضيع. دخل. بالركلة الترجيحية الثانية للمنتخب الإماراتي. لا بوقرة. الجزائري نوفل أمام. زيد. اخ اخ اخ. اخ. زقلوها. اه. اه. يمكن. علاش؟ ما نعرف، شوف الحكم، خاص الحارس ما يخرجش. الوالده، لا لا، ما يتسالش، ما يتسالش. دابا الا ماركا صافي غيربحوا هما الوالده. يلا زيد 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 زيد. وفينا هو هذاك اللي كان قال لهم المغرب غيلعب مع الجزائر؟ هما. اه، فينا هو؟ بغيت نعرف هذاك اللي قال لهم المغرب غيلعب مع الجزائر والمغرب غيدير الكاس، اش من كاس؟ صافي، ها انت، ها هي الجزائر كاع ما دازت. ذاك ليلى عبد اللطيف ديال المغرب. يلا الدراري، مبروك للامارات. نار يا خو، زادوا دابا الاقصاء على القفطان، هزيمة ورا هزيمه. سمعتي؟ من خسران لخسران يا خويا. ونهار الحد اعلان منطقة القبائل منطقة مستقله، ومبروك. يلا الله يعاون. اودي تفكينا منهم، يلعبوا بالله كل لعبنا معاهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ودي، والله الا ودنينا دابا غيبردوا. الله، يلا الله يعاون.